المشاهدين والمشاهدات، اليوم حشوف لكم طيارة، والرجاء تضغطوا اللايك، والمشتركين بالقناة اشتركوا. كيفكم؟ شكرا. وي وي هاي الطيارة دفع تربوي. بقولها هاي مو أي طيارة، هاي الطيارة الوحيدة بالعراق موجودة. كيو بوك، انظر المكتوب عليها كوبوكيك، ما اعرف شنو. دروني ترى انا مو شي بهاي الشغلات. بالها كيف تطير طيارة تيربو. هلا روح. هاي هي، وشكرا، وارجوكم اشتركوا بالقناة، قناة زعيم الظلام. شكرا.